قناة الصحراء مرآة العرب. مساكم الله بالخير جميع، يا مرحبا ترحيب تنترفع الراس، يا مرحبا بشيوخنا وتاج راسي، عتبان والعتبان ضلع على ساس، هاماتهم روس الجبال الرواسي، الميقافهم هيبة وفي الحرب في الراس، ونجلسوا يزهون كبار الكراسي، أبا افتخر لأني عتيبي مع الناس، ولي الفخر والفخر من طيب ساسي، ربيع تيبة فلق باس هم باس، ونجاهم العمسان طار العماسي، ومن زارهم يلقى كرامة ونوماس، من فرحته يصير للهم ناسي، ومزاين الهيلة طلع مالها جناس، فيها التكاتف والكرم والحماسي، في دولة اللي للبطولات نبراس، آل السعود مطيرين النعاسي، حكامنا وحنا لهم جند حراس، درع الوطن عن كل بايق وخاسي، الخارجين اللي جنوا كل الافلاس، قوم الفقيه اللي سوات البساسي، وصلاة ربي كل ما هب نسناس، على الرسول اللي على الحق راسي، وسلامتكم. أما الآن قصيدة للشاعر عبد المحسن بن هادي العازمي. في مزاين عزوة يذري ذراها، مرحبا ترحيبة يبقى صداها، يتردد في اللسان وفي المسامع للسنين المقبلة واللي وراها، مرحبا ترحيب تبقى ويبقى ذكرها خالد ولا حي نساها، في مقام يشهدون الناس لهله بالعلوم اللي رفيع مستواها، بالشجاعة والكرم والدين داي والشهامة والمروة في نباها، والوفاء له للوفاء والجار معهم ميلة الأيام ما عمر الشكاها، والخوي اليامشة معهم وخاوة بشروه بخوة يبطي مداه، والفقير اللي نصله ثم نصاهم بعد فقر يديه يبي يلقى غناها، والنخاهم واحد مما جراله احتموه بصحة ولا خطاها، ولو تطول القالة وتكبر وتكبر كل طيب من بني عمي حماها، انشد التاريخ عنهم كان تجهل، راوي التاريخ سيرتهم رواها، لابتن تعرف لي يا صاحب صيح واختلط عجل صايل في وغاها، كم قطعنا راس شيخ وراس فارس والحروب الطاحنة تدرج رحاها، وكم نزلنا ديرتن كانت لهالها ثم طردناهم على المرعى وماها، وكم أسرنا شيخ واطلقنا سراحة وننذرع عنها ولا من الثناها، نعتزي بالعزوة اللي من سمعها ودهن الأرض دافنة الثراها، لين نروي كل ابو سيف مجرب ونشبع ذياب ندور عن عشاها، ما نهج ذا القوم ما نهج ذا القوم في الليل وظلامه، ما نجيهم غير في حزة ضحاها، ما نجيهم غير وعينهم ترانا، لابت وضح النقا يعرف نقاها، نذبح الحايل ونلطم كل عايل، ونتفاخر في نسبنا وانتباه، ننقض حبال الصعب حتى نحله، وانت هقوى هقوتن محدن هقاها، قد ملكنا نجد قدام الحجازي واحتدان القوم يوم الله حداها، من الحجاز اليا القصيم اليا الجنوب اليا جبال طبيق هذا منتهاها، حاكمين النجد قدام الحكومة قبل لا يبني الجزيرة من بناها، قبل لا عبد العزيز يسل سيفه ويتعز وراعي العوجة علاها، بل كتاب وسنة الله ونبيه والسيوف الحدب والخيل وقناها، وحد معزي صفوفه للجزيرة وجمع صفوف القبائل ومراها، لين صاروا كلهم صف موحد تحت راية عزنا اللي ما سواها، تحت راية لا إله إلا الله اللي
دائما تنطق وترفع في سماها ثم راح العساه فالجنة مخلد واستلم حبل القضية من قضاها واستلمها بعده عياله وكل لا وعد للشعب بالكلمة وفاها من سعود الفيصل اللي حد خالد لا فهد والمملكة يكثر حلاها من تطور في تطور في تطور وكل يوم بعد يوم باهتباها ومن تقدم في تقدم في تقدم لين ما بحسن باقي ما زهاها ثم جود حبلها صقر العروبة راعي الوقفات لا منه بغاها ما يعرف يقول هذه مستحيلة لين يروي كل كبد من ظماها في ظلال الله وحكمه ثم ظله البلاد الله بالأمان يحباها راحت الشعب السعودي راحت له يا عسى الأيام تبطيبه عساها والختام الله يعز إخوان نوره والبلاد الله من الشر يحماها سلامت. أما الآن قصيدة للشاعر ذيب بن سهيل العازمي. السلام عليكم مسيتوا بالخير وحياكم الله جميعا. أبا سمي قبل مبدأ القصيدة فالله الرحمن عزيزا مقتدر خالق سماه وعالم بغيبه وبسم الله تنقيه جوسي فجل القيفانة بجزل المدايح في هالطولات والهيبة حضرنا مزاين الهيلة عزاتي عزوة الشجعان مزاين لبلهم والكل فوز الذودي حريبه عطي الله اليدار الدولي بالزمان وشان غناة الرجل وتسدد ما يبغى من مطالبه اليثار المشوك وسطها واشتبت النيران افداها ارواحنا الله فضح من خلى مواجيبه هذا مزاين اللي في الحروب تقر الميزان رجال الطيب والحشمة وقول الحق تصيبه هل الشيمة هل القيمة هل المعروف واهل الشان رفيع الراس رجل ينتمي في عزوة عتيبة ودايم يحسب حسابه اللي قاله من العتبان هل الفزعة هل النخوة تراك الأكبر مصيبة قبيلة الشامخة مثل الجبال تشهد لها العربان لها بالعز مارية ودرب الطيب تمشي بفعايلها ما يمحى الزمن لو كان مهما كان ولو ان جبال الصم تهرج كان تحكيبه مزبن تدخيل اللي لحقها من الزبن بهتان مدلهت الغريبة اللي زمان سبق بشيبه مورثت العدا حوض المنايا لحتم الميدان معشيت الضواري عن كلام الشك والريبة مشربت العدا السم الذحاح وتشرب الفنجان معرضت الجدود وكل درب صعب تمشي به على الجزلة ونعم في قبائل ما بها نقصان ولكن من بعد الطيب الحقيقي عزوة عتيبة قبيلة تلطم العايل قبيلة تكسر العدوان قبيلة تذبح الحايل كرم هلين ماريبة قبيلة نجد الحينة ومبطي ماضي الأزمان قبيلة رجلهم يكثر على الضيفان ترحيبة قبيلة دينها واحد ما يشبه سائر الأديان هو الإسلام ملتنا نطبق كل أساليبة قبيلة طاعة ولاة الأمر عبد الله وسلطان ملوك بلادنا اللي خيرهم كل يحاكي به ظلال يظلنا بعد الله المعبود والرحمن عيال ابن السعود اللي أقنا بذيب الخلاذيبة ذرانا لحتم الموقف ودق الطبل تلكوان وسم اللي من النعمة طغى وافسدها ناديبة حكومتنا ولا به مثل هذه سائر الأوطان كلام الرب تسرح به وشرع الرب تسريبه علانا خيرهم مثل المطر من رايح الربان اللي أجل الديار الممحلة تنبت مع شيبه عسى ربي يعافي من كنز في نفسه الإيمان ملكنا اللي تعيش الناس من كفه ومن جيبه أبو متعب اللي أكشر دهرنا وظهر النيبان لنا حصن حصين وعن ظروف الوقت نذريبه عسى الخالق يعز عدوه بلا المزن هالهتان هذا مني دعاء وأيضا جميع الناس تدعي بهم يصلوا على وجه تنزل فوق القرآن رسول مصطفى نزل عليها الوحي يسعيبه وسلامتكم. أما الآن قصيدة للشاعر سعد بن جدلال أكلبي. مساكم الله بالخير. والله اللي ما يحلف إلا بأن كل واحد من شيخ وعتاب إلا على حق قصيدة كل واحد لكن دامعين ويا عوين إنك تجملنا لا قلنا بالكلام اللي يحط الرجل في العين الوسيعة ملتقى برقى وروق عتايب هالهيلة حضنا بالكرامة والكرامة عندهم
ما هي بديعة يا مدلة الغريب ويا مزب انت المجنة ويا الحصون اللي على طول الدهر دايم منيع ما يعن العاديات ويروي العرز المحنة مثلكم يعتايب على هاي على وجه الطليحة. ما يعن العاديات ويروي العرز المحنة مثلكم يعتايب على هاي على وجه الطليحة. مجتمعكم في الضحى سكر مذر الشمس عنا ساسين سدر السماء ومخدد في الأرض ريعة. يا سلام يا حصوننا من قدايمها تبنى يا ربيع الواحد اللي فايتن دونها ربيع ما عمدها شروق يا الطيب يا بن جهجاه أذنى ودي أسولف سوالف ترفع الروس الرفيعة جاذبتنا دعوة الشغارة والشغارة منا جاء محبة مع مداها شروق ما جاهم نزيعة ويدرهم بهذول بينكم حرقة أو دنة أنجحنا يشبع بذقراته سراحيننا مجيعة وانت قدم بالجماعة خطبته ما هي بخن له سنان وله عنان وله خدادي من تطيع أحمد الله يا وجيه الخير هذا باتمنى اجتمعنا كلنا ربع ورفاقة في شريعة صرح سيدنا تميم وعرش الصروح صروح أهلنا والعروش عروش أهلنا صرح سيدنا تميم وعرش سيدنا ربيعة مساكم الله بخير. أما الآن قصيدة للشاعر راشد بن مسعد العازمي يلقيها نيابة عنها الشاعر مطلق بن خليفة العازمي العتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا ترحيب تنتشرح البال واحلى من السكر بدر المصاغير باللي حضر في الحفل من كل رجال باللي حضر في الحفل من شيخ وامير واللي حضر في الحفل من دق وجلال والله يحييكم على العز والخير في منزل وافي على كل الأحوال ومن يدخله يلقى معزة وتقدير محل أبو متعب ومن ماضي أجيال وعلى الوفاء لهم معزة وتقرير القبع فعله يفتخر بفالأفعال يوم الفعول ويوم سوق المظاهير ويوم أنها عادت لدله وفنجال خير مثل وبل المزون الشخاتير أصلح مطير وقام لنا الخطر زال عقب المشاحن بأمهات الشناكير وأصلح ذي وعالي وربع له أمثال ألا الذايب قدم تبدأ المخاسير ومعشي الحجاج في وقت الأمحال وقت المجاعة والليالي المعاسير حاجة دويش الشيخ شيخ للأبطال وحاجة الأمير عمر شيخ المناعير هذا الكلام الصدق والصدق ينقال ومن لا يعد الصدق ما يكسب الخير ومن بعدها رد المغني بعد قال يا مرحبا باسم العوازم تكرير ألا تعاصي نعم في كل الأحوال وتاريخهم معروف من دون تعبير وسلامتك. أما الآن قصيدة للشاعر حامد بن صالح بن مرثع العازم العتيبي. السلام عليكم مساكم الله بالخير والله يحييكم وتحيت المطر. يا مرحبا واهلا عدد وابل الامطار وعداد ما لاحت بروق المخايل بلي لهم عندي معجه ومقدار خطلان الايدي يا رجال الحمايل شيوخنا اللي ما بعد كارهم كار هم مسند العتبان وقت الصمايل وتاجن على راسي طويلين الاشبار ما دامهم ربعي ترى الراس طايل ذبحت الحايل وشبابت النار لطام تلعايل تسوى الهوايل أذكارنا مرفوعة بين الأذكار من فضل ربي كاسبين الجمايل أذكارنا مرفوعة بين الأذكار
تشهد لنا بالفعل كل القبائل أهل الشجاعة دايم ندوش الأخطار من فضل ربي كاسبين الجمايل مكرمين الضيف ونكرم الجار بيض الوجيه وطيبين الفعايل عدونا يبشر بقصاف الأعمار علم وكادوا عندنا له دلايل وملوكنا معهم على كل غدار حزامهم حنا على كل عايل هذا علينا عهد لو صار ما صار يبقى العهد مع طيبين السلايل ذخر البطل عبد العزيز ذخر البطل عبد العزيز ابن الأحرار اللي بفعله يضربون المثايل وموحد الدولة عما عين الأشرار مثله ما جاب من راعيات الجدايل حول على العدوان بالسيف بتار ثم انتصر في الحرب وافى الخصايل ونادى بصوت عالي لمن في الدار وشار الوطن فامان والشك جايل واختامها صلوا عدد وابل الأمطار على الرسول عداد وابل المخايل سلامتكم. أما الآن قصيدة للشاعر محمد بن عايد الظفيري. السلام عليكم مساكم الله بالخير. عسى فرحكم دوم ما هو بذا الليل وعسى فرحكم دوم ربي حليفة جينا نشارك حفلكم يا المشاكين أمزاينا الهيلة صعيب وصيفة قلب الحلال أجدادكم يا الحلاحين يما حموها بالسيوف الرهيفة عشانها مرت عليهم غرابيل متعرضين الوقت برده وصيفه تباشروا بالخير لجاهم السيل وكل يشد الخرج فوق العسيفه من دار نجد يربعون الضرابيل ويرعون عشبه ما يروح سيفه تلقى لهم في كل ديره مداهيل اللي تساوى عشبها من خريفه تلقى لهم في كل ديره مداهيل اللي تساوى عشبها من خريفه تلقى لهم في كل ديره مداهيل اللي تساوى عشبها من خريفه واللي جلس قدامها بالمعاميل واللي نشته قال ما بوظيفه عتبان معروفه من الشرق للنيل قبيل تم الخلق ربي شريفه للطامت العايل وذباح تلحيل واصغر عتيبي عز جاره وضيفه لصاح شيخ القوم صكوا على الخيل والكل منهم ماسك انصاب سيفه رجالهم يموت عند المخاليل من الشجاعة مات ما هو بكيفة أعزهم عز الرجل للرياجيل صادق وربي والنوايا عفيفة يا المعذرة اللي سمعتوا عن الميل في مدحكم نهر جبلية طريفة سلام مني قبل أن أختم القيلة شوف قاصر والقراية ضعيفة وسلامتكم أخوكم محمد عايد الظفير. الآن قصيدة للشاعر ناصر بن سعد الحميدي العازم العتيبي. السلام عليكم ومساكم الله بالخير جميعا. يا مرحبا في حفلة طوال الأيمان ألاد عاصي كاسبين الجمايل يا مرحبا ترحيب تنشان هاشان بل يلفونا من جميع القبائل يا مرحبا وعداد براق الأمزان وعداد ما هلت مزون المخايل عند أبو متعب زارنا الشيوخ عتبان القبع بن عاصي عريب السلايل على الشحم والعود وعداء ودلال رسلان تستاهلون الطيب والشك زايل بحضوركم ليلة السعد والفرح زان يسعد مساكم يا عيال الحمايل الله يجمع شملكم طول الأزمان ويعينكم فوق الحمولة الثقايل أوصيكم بتقوى وتطبيق الأركان تنجيكم يوم الحشر يوم الهوايل لا جاء نهار فيه زوغات الأذهان وأهنيكم يا كسبين النفايل أوصيكم ونفسي شباب وشيبان بطاعة الله فالليال القلايل الدين عز العبد والصبر برهان وحفظ الصلاة اللي عليها الدلائل ترى العمر فاني وما فوقها فان ويبقى الله المعبود والكل زايل يالله يا منزل تبارك والإنسان تعيذنا من حر شر الملايل والله يزيد الأمن ويزيد الإيمان ويحفظ بلدنا من عبث كل عائل والمعذرة لإن كان في القول نقصان اللي نظمت من جديد المثايل واختامها صلوا على نسل عدنان محمد شفيع الخلق واف الخصائل وسلامتكم. الآن قصيدة للشاعر ناصر بن ترحيب بن سعدي العازمي مدير منتديات شبكة عتيبة. السلام عليكم مساكم الله بالخير والله يحيي الحضور. باسم الزحول الصارمين الشجيعين ألاد عاصي محتمين الجهامة
ربعي وعزي لا دع الداعي الشين يا سعد منهم في الشدايد حزامه قوم على الامجاد في العسر واللين كل على العليا رفيع مقامه على المراجل والجميل متواصين والنعم نالوا منه ذروة سنامه تاج الفخر يفخر من أول وذا الحين يوم إنهم لبسوه لبس العمامة يا مرحبا ترحيب يسوى ملايين بأهل الشهامة في مقر الشهامة يا مرحبا والله بلقصة ولدنين ترحيب مشتاق يسوقه غرامه يا مرحبا والله بلقصة ولدنين ترحيب مشتاق يسوقه غرامه بليلفوا من كل وجهه ملبين دعوة نشام فوق طيب وكرامة وأهلا هلا بمرجحين الموازين أهل الحمية والفخر والزعامة بلي غلاهم داخل القلب والعين ترحيب يردد اليوم القيامة اعتيبة الهيلة صعوط المجانين كساب ثلم داح وأهل الفخامة ذباحة الحايل وسقم المعادين عدوهم ما يهتني في منامه قول عليه من الدلايل براهين يشهد جنوب الدار كله وشامه صالوا وجالوا في جميع الميادين ولهم على النخوة صكوك وعلامة لو استمر احتاج لشهور وسنين وأنا فوادي ما تحقق مرامه احتاج لي جهد وقصيد ودواوين وخاف يلحقني قصور وملامه من دون نقص فرجال الميامين نحفظ لحدهم قيمته واحترامه كل القبائل في البلاد متساوين أمن وأمان وحكم شرع وسلامة في ظل ربي ثم ظل السلاطين شعب سعودي شامخ بالتحامه إخوان نورة ملحقين المخلين حكامنا تاج على كل هامة الحي جعله يبطي يقول وامين والميت بالجنة تخلد عظامه صلوا على محمد اختام النبيين زبدة كلامي قلتها في ختامه سلامتكم أما الآن قصيدة للشاعر شالح بن عبيد الخراصي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم الله بالخير جميعا هذه القصيدة بمناسبة ملتقى قبيلة عتيبة يالله يا منشي صدوق المخايل يا منزل القرآن على رسوله يا ربنا رعى الثنا والفضايل نطلبك علم عند وجهك قبوله وإنك تجمنا مع أهل الجمايل كلام حق الله وقفنا نقوله باسمك بدينا وابتدينا المثايل اللي الهفى الصدر صوله وجوله الشاردات النادرات الأصايل اللي تحوز ولا تجي بالسهولة عسفتها لين خضعت لي ذلايل وقامت تزرف الميلح عنها عجولة راحت تعدي بي على كل طايل ولا في بيت الا يجي في وصوله وقامت معانيها علي التهايل مثل الخيال اللي تطلق ثعوله وخصيت فيها طيبين الفعايل حكام نجد اهل الشرف والبطولة على السعود معربين السلايل فالدولة اللي تعتلي كل دولة سلايل معزي رفيع الخصايل اللي لها التاريخ مجد ورجولة موحدة شتات الوطن والقبايل ولا من أول في الجزيرة جهولة أسس قواعدها بعدل وعدايل على الشريعة والجميع شهدوا له لأن أصبحت بمان والجهل زايل والفتن همست بالعقال معقولة وبعده عياله ما تبدل بدايل عساف الفردوس عرضه وطوله كل على المنهاج مها ومايل يطلع مطاليعه ويدخل دخوله وميرنا مش على مجرد ذلايل أضفى على أهل البادية من وبعده عياله ما تبدل بدايل عساف الفردوس عرضه وطوله وفي عهد أبو متعب قوي الصمايل غيث على شعبه وضاف شموله وميرنا مش على مجرد ذلايل أضفى على أهل البادية من كفوله رفع مكان معبسات الشمايل حط المزاين والجميع يحسبوا له وسلطان سلطان السعد والكمايل والطيب طيبه والفعايل فعوله ونايف على درب تضيع الدلايل من الوطن وحماه ما حد ينوله سلمان من رؤوس الملوك الأوايل أمير نجد ومرتك إلا الحمولة
وفي ملتقى الهيلة غدا الجمع هايل جموع قوم من نظرها تهوله هب في ملتقى الهيلة غدا الجمع هايل جموع قوم من نظرها تهوله ربعي عتيبه لاطمت كل عايل مرخصين المال ما حسبوا له هبت هبايبهم عيال الحمايل نادى المنادي باسمهم واعتلوا له هبوا هلل بالمحتمين الدبايل كل نمي قافه يجيب محصوله وكل نقل نقوه وخلى السمايل من خيرة بكاره وخيرة فحوله وجاتك زرافيل وجاتك شلايل رذم الخشوم مزينه بالجلوله باشكالها والوانها والفصايل كل يبا باشكالها والوانها والفصايل كل يقول الفوز من حظ شوله وصلاة ربي عد وابل المخايل على نبي خص الله رسوله والسلام عليكم. اما الان قصيده للشاعر زيد الحربي. السلام عليكم ومساكم الله بالخير. والحقيقه المهرجان هذا يعجز قريحه الشاعر، ولكن انا اقول سلام يا الهيله هل البن والهيل، سلام حربي يمثل قبيله يحمل مشاعر كوكب الجدي لسهيل بعلم يحمض عن كثيره قليله، والله ما له غير الاعجاب تاويل، واللي ما هو معقول ما له عقيله، ما هو كلام مهايطه مثل ما قيل من حرب امانه ولا مانه ثقيله، واجنبت من دخنه وانا احط واشيل، للما قفلي لا دعينا نجيله، بسلام نحلى من حليب المباهيل في كل يوم يقال وبكل ليله. اللطام العايل وذباح الحيل اعتاب هالهيلة هل المستحيلة بحفل المارة لأمهات المخاليل عز وشرف يا كاسبين الجميلة بحفل المارة لأمهات المخاليل عز وشرف يا كاسبين الجميلة أفخر وماري شاربين الفناجيل بمشبب الأول ومن ينتميله ولا بالقبايل نقص جملة وتفصيل كل على حقه يمينه طويلة ما أقول بحقوق الرجاجيل تقليل كلني يولع من زناده فتيله في ظل حكم ما نبع عنه تبديل الله يلعن من يدور بديله وسلامتكم. أما الآن قصيدة للشاعر سعود بن شليل العريض الدلبحي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني حياكم الله في محل من حيابكم. الاخوان اللي قالوا قبلي خدموني المدح، اما انا ابهدي عليكم قصيده نصيحه ارجو انكم تلقونها اسماعكم وتستفيدون منها حسب ما قلتها، ولا تواخذوني فالنقص اذا فيها نقص، الشاعر لو انه اجتهد كل جهده لابد ان ما يصير عليها من الخروم شيء، والقصيده في تباغض الاقارب وفي تباغض في وقتنا هذا وفي تعمد الخطايا. البارحه في اول منامي وتاليه اجاهد الافكار كل الجهادي فكر موديني وفكر موديه في البعد وانا البعد غايه مرادي البعد لا تستغرب اللي نحى فيه البعد خير من الرفيج الربادي ما هو بالرفيج الطيب الرفيج الربادي البعد خير من الرفيج الربادي يبعدك عن زايد احتاه وهذريه اللي صار مالك منه غير الجهادي خله وخل الموقع اللي سكن فيه وتلقى عن العسرة وجيهم بوادي ولا تستمع فلي لسانه مواذيه قول الظلايم يعتمدها اعتمادي واللي أنا نصحته ما در انك تناديه ما هو بدار ويش قال المنادي في غفلته عقله وعرفه باريه غادي ولا تسنه عن الحق غادي وياك ويا الظلم واللي سعى فيه راعيه مالح عند ربي منادي الظلم ضد الحق والحق نافيه والله خلقنا للعباده عبادي والعبد ما يظلم بري ينهرج فيه واللي نسي حظه فعل ما يرادي والشايب اللي طاوي الكبر طاويه يقضبك حقه مثل قضبه ليادي باللطف والنظره لزوم تراعيه
رحمة كبير السن حق وكادي الشايب اللي طاوي الكبر طاويه يقضبك حقه مثل قضب الايادي باللطف والنظرة لزوم تراعيه رحمة كبير السن حق وكادي ترى الليالي طايل العمر تبليه ونبيد حنا والليالي جدادي والمسعد اللي فرض ربي يبديه واللي يتكلم قال يا خير هادي وسلم من أشرار الزمان وبلويه وإذا خير إلا الشر فوقه تنادي سلم من أشرار الزمان وبلويه وإذا خير إلا الشر فوقه تنادي وسلم الحوارم سلتها ما طمع فيه وبازل أمور لها على الله السنادي وسجل خطل العز والعز رعيه تسوه من البيضة ثياب جدادي هذه وصاتي لبني اللي موصيه عساه يحفظها ربيع الفوادي هذه وصاتي لبني اللي موصيه عساه يحفظها ربيع الفوادي واللي حفظها طاب حظي وراضيه رضيت ورضاني ولي العبادي شي موصم به وشي مخليه وعدادها أكثر من عداد الجرادي ويضرب طريق الخوف من جاهل فيه على الجدا ولا على غير جادي واللي نجا رب السماوات من جيه ولينعثر ما فادها الاجتهادي وسلامتكم وفيه وحدة ثانية يسمح لي الوقت أقولها أقولها يالله يا قابل صلاة المصلين يمشرف الكعبة ومحسن بناها يمكون الدنيا ويمكون الدين ويمكون غر السحايب وماها طالبك يا خلاق نادى من الطين غنات وجهك وانت شكرك جزاها يا مغني طه وموسى وياسين الانبياء اللي شرف الله نباها اجبر عزا من خلص الدين بالدين بالرحم هاللي صابر في حراها يا معطي الرزقه بلي موازين والناس لو يعطون ثبر عطاها وروح الفتى يخلق ويرزق اليحين وسبحان من يلها النفوس برضاها وسبحان من يكتب خطانا اليوين ولحد نكتب لخطو تما مشاها ونعامل الدنيا منها مخيفين ومن ولحد ومنها لا تبور عملاها بني هلال اللي من اول مقيمين عينتهم دارت عليهم رحاها لا عتم الدنيا سما لو اعتلبين ما تنخلق الا موارث ابناها الانبياء عينتهم والسلاطين وذرن واطن صفتك ما وطاها احرص على دينك ومانتك بالزين والنفس لا تطغيك عن مستواه واحفظ لسانك عن ظليمة بنيين ترى الظليمة تطرح اللي بناها واجلس مع اللي في المجالس عزيزين وتجنب النمات هي واجلساها واحذر من الدنيا ترى هم وجهين اللي عطتك الوجه تعطي قفاها ولو عاتها فيها تضيع المداوين يكود من رب الاله اعتناها وسلامتكم. اما الان شيله للشاعر قاسم بن منير العازم العتيبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الله يحيي الجميع. حيا الله الشيخ فيصل بن حميد. واحبي لهذه القبيله واحبي للابل الاصيله يسعدني ان القي هذه القصيده امامكم. عزوتي يا عتيبه الهيله على الجزل السمينه تجي راسي لا ريمينا بالعمايم واعتزينا يا هل الفزعات والنخوات يا الحصن الحصينة فعلكم مشهودي فالأيام يا خطر اليمينة والله إنا عاشقين الذود وأيضا محتمينة فالعصور الأولى ولا عصور الحاضرين من على جد وبا والبوشي حنا وارد
يوم صكت الزمان برمح وسيوف سنينه، كم من وقفه وقفناها ولقمنا حمينا دون الموت الحمر والعز حنا كاسبينه، ما علينا فالزمان يزين ولا لا يزين، حب اللي فالليالي والله انا مهتوينه، ما حال مرواحها لا شالنا قال الهجينا، ثم صاح لها طبعا عليهم طبعينه، ثم جاتك ما تقول لا تخبي طلغشينا، ما تقول لا فصيل للمشاهم عسكرينه، صف واحد ما تجنب لا يسار ولا يمينا، الوجيه الضافيه ورقابها تلعه وزينه، فاهق انسانا ما هل الخلف عجله لا مشينا، يوم اشوف ازوالها ينزل على قلبي سكينه، ما تقول الا الحبيب اللي يدين تحتوينا، من وقت اللي ما يبشوا في الحضارة والمدينة، كل ما شاف البروق يقول حنا جاهزين، ما نقلنا همها في الوقت لو شانت سنينه، لا نقلل طعمها تبقى على حال سمينا، من غالها والله إنا ما بخنا بالخزينة، ما نحسب للخساير فوقها والله يعينا، غالية في قلوبنا وقيامها والله ثمينة، ما تجي للي تمنى غير بحد الأحمرينا، بل جنيها الأحمر اللي للمشاري صاخرينه، يا مداجي للدمية الحمر وقت الأولينا، عظم الله شانها وهي على الصحراء سفينة، عظم الله شانها سبحان رب العالمين، عظم الله شانها وهي على الصحراء سفينة، عظم الله شانها سبحان رب العالمين، والسلام اختام فوق افضل نبي تم دينه، النبي المصطفى المرسول والمبعوث فينا. سلامتك. ايها الحضور، نشكر جميع من ساهم في إنجاح هذا الحفل، ونشكر القائمين عليه جميعا، ونشكر كل من لبى دعوتنا هذا، ولكم منا جزيل الشكر والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دروع تذكارية لكل من الشيخ فيصل بن سلطان بن حميد، الشيخ نايف بن حجر بن حميد،
العجل بن محية، يتسلمها نيابة عنه الشيخ محمد بن محية. عبد العزيز الشغار. نعم في كل المسايل، كل دار له رجال وكل رجل له نصيبة. Thank you.
الصي قايل ركيد البندق للأهداف البعيدة والقريبة وانت من قوم تشبز النار في روس الفتايل نعرف الطيب تطيب الناس من فعله وطيبه شفت البرق يبرق في المخايل قلت يمكن ما يخلي داري ما سيل شعيبه على ظرف الرسائل إن ذكرتوها مصيبة وإن نسيتوها مصيبة صد عنك أحسن تسافر وش تبيبة الشي القلايل والمثل قد قال ما يعقل يداها غير شيبة أنت لو تقدر تسوي شي سويت الهوايل
والنشات قلت انا اللي ما على راسي صعيبه بكاي يضيعون القوايل رحت عن جنة عدن ومسيت في النار اللهيبة كلا الأصحاب ما يرضى الغليبة من شدني واشتورى قلت لماني بقايل ما يطيب الجرح لين الجرح يبدأ بطبيبه أدري عن كتبي تعالى الليالي كيف قايل أنت من يا من جنابك لفتك ما هي غريبة أنت من يا من الحجة هلا بالدلايل ما نقول بواردية ما يحقون الضريبة وش اسوي بك طليب ما عرفنا من طليبه Oh,
الأسود وسط جيبه. تداري يا الله اطلبك العقايل كيف ما تدري بضلع النيرة وانت تلتوي به. كل شيء فوق وجه الأرض لو يعيش زايل ولو يعيش الأدمي موات والخالق حسيبه. من العزوة اللي يحتمون السرية
مكثرين التراحيب رعتيبه رجال الجود واهل الحميه صافية المشاريب ما يرد على عد العدود الرهية على الله يخطي الرجل ويصيب
تنسى وتغيب ولا فيها شخص ما يخاف المنية تشرف كل ما جينا لي يا ربع الزيارة وانت ما ادري جيت في الصندوق ولا في الغمارة اللي يصدمكم حجارة
ما يجيك بن الشجيع على راسنا عاره نازل لك على هداج حلقك ما تبله بس ما فيها غريب من التطور والحضارة مسافر خل باقى العلم خله كيف تمشي في الطريق بدون رخصة واستمارة كلمة من لساني كلمة من لساني كنا من لساني
ازحف يا فهد ما تداني Thank you.
سلامي على شيخ دعانا وجينا نصيناه من دار النبي والصحابة شرها مبدا عليهم زعل والصلح مقفول بابه وصل ثيابه ترى الذيب ما يمسي عشان لا الذيابة سقى الأرض مما وحناتها
ركن خيل السحابة مشوار يفقد صوابه يا طول المشوار يفقد صوابه يا رجل يضيعنا يا طول المشوار يفقد صوابه هذا العازم يضيع هذا العازم يطلع زمانه خفايا يا حيمر عيونه ويش حضرات جنابه ترى صقر نعرف ويش قصده ومعناه يا بالناس لقمة فوق ضرسه ونابه تعمار بعظم بعير ولا عظم شاه ولو ان كيفك ما يسلي شرابه ما قصدنا ولكن علمك ما حسبنا حسابه شاتك مذكى ولا فاد عذرك مع قبايا الشبابة مصيرك تعيل وحلفك بالله وغيرك من السلمان نفس الإجابة جمنا معمق عندنا ما شرينا صبر على الدنيا وينقل ذهب الله
اخبرك قضي ما نظرنا لقضواه مشكل مع اصحاب الرشاوي عصبه يقولون حنا اللي بوسمه وسمنا يا سبحان من خلى المواهب تشبه
السوالف عارف اندقها من جلها من سبح في البحر يا الربع ما ظني يعوم كم وكم من واحد والدموعي هلا وعيد
بشرك يا فالطيب ومتعافي ما يختلف مع الميقى في ميقى لكن بالله وش يدريك بالخافي والعيد لو محمد والقاسم مع سعود وانت والاربعة بغربها تعمرون الصحاري والنفود يوم ما يختفي معروفا على بالك خمسة